الوضع توا في منوبة خايب برشا. ضوء عنده 5 ولا 6 سوايع ما رجعش. الناس فدت. توا قدام STEG الناس الكل، صحيح شرطة موجودة، أما زادة مشاكل كبيرة. أما ناس مرضى بالأكسجين، أما ناس عندها دواء تاع cancer حاطينهم في الفريجيدير باش يفسد. يعني مشكلة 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 كبيرة. هي الوضع في STEG نتاع سبروز. ناس قلقت، ناس خرجت، ناس ما عادش تنجم. قال جيب اسبانيا، قال اسبانيا قص عليها الضوء. راسك لنا بكلمتين او سعيد ما فماش حل. تقعد تنبح كي الكلب. ريت الكلب كي ينبح، نحن نبحوا كي الكلاب. الله لا تبارك لك يلي قاعد تحكم في منوبه، انت بالذات الله لا تبارك لك يلي تحكم في منوبه و secteur منوبه، الله لا تبارك لك. هكا كل ليلة عيشنا هكايا في الظلام، الله يظلمها عليك دنيا واخره ان شاء الله. انا حتى انا حاني حط على ال live، انا حتى انا كلها الكل حتى على ال live. الله لا تبارك لك، كل ليلة هكايا عيشنا على الظلام. ايش قالوا؟ ايش قالوا؟ شنو الحل تو؟ قالوا شنو الحل؟ اي قول لي خويا. مرة يشرب من البحر. نقول لك شنو الحل انا؟ الحل شو عمل؟ الجاي بتاع شفت شو عمل لك الحل؟ هذاك الحل الحل جاب لك يعملوه. بوليسيه قدامك. هذاك الحل يعملوه. تكون contact مع البوليسيه، تعارك مع اخوك. لا لا إيه، تعارك مع اخوك، تكون تعمل حاجه، تتعارك مع اخوك ومع ولد عمك ومع ولد خالك. فهمتني؟ هذا ايش مدخل؟ هذا جاء وقف فوق هو خاطر احنا برشا. اما اللي نفوتي فيك انا، كل ما تجي mandat نتاع النواب نتاع او درا شنو نتاع السخط في روسكم، نتاع الهم على روسكم، ما ثماش ريحتكم، ما ثماش ريحتكم على خاطركم رخاص. والله العظيم لا واحد فيكم يستاهل كرسي. الله لا تبارك لكم، الله لا تبارك لكم. الله لا تبارك لكم. بالنسبة لي يا ودي، بالنسبة لي.